قصيدة بعنوان أصوات بانيها الحزن للصياد رعد. أريد أكتب شعر وأوضح كلامي. هذه الحياة وهم مربوطة بأماني. أريد أشوف الأهل لو لحظة وثواني. هذا عمر واحد ما له فرع ثاني. هذا العمر إش ما طال يا الربع فاني. لا تحقدون على الزمن وتقولون قاسي وأناني. هذه حياة الفقر تحكي أحزاني، وبالقلب حسرات إلها شوق ومعاني. يا رب احفظ أهل البلد وربعي وإخواني. الصار عليهم ما صار بكل الأزمان. رحيل وفقر وحزن الصار بكاني، ودموع كلها قهر تحكي وتعاني. أصوات بانيها الحزن لحروفها معاني، وكلمات ذابحها الشوق بلفظها تعاني. الكل سكانك يا وطن أقدم التعازي. حزني عليك شديد أحيا وجداني. رحلوا الأهل لبعيد وتركوا المباني، وصار الحزن معزوف ينشد الحاني. موجوع يا بشر وكثرة أحزاني. صار الرحيل مشروع لعمري الفاني. أريد أشوف أهلي وجيراني، ألبيهم أشد الظهر وأحرق أحزاني. يا رايدين الشر الخير يعمر مباني. شجانا منكم غير الخراب وتدمير أوطاني. يا رايدين الشر الخير يعمر مباني. شجانا منكم غير الخراب وتدمير أوطاني. يا الرايح البغداد ميل على دمشق واطلب التماني. لأرض الرافدين أم البطولات بوجاعها تعاني. ما أريد منك عذر أترجاك تراني. هوى دمشق يطيب الموجوع المن مرض ويعاني.